شنو درت؟ فقت، صليت، طلبت سماحة من با، عيطت ليه، طلبت من خوتي كاملين، خواتاتي، من الطبيب اللي معايا، من الطبيب اللي دار لي العمليه، الطبيب ديالي حتى هو شريكي في عملية ديال التجميل، حتى من عزيز، كلشي الناس اللي تنعرف قريبين ليا، طلبت منهم المسامحة وخديت القرار الصحيح وما غاديش نرجع فيه، لانه ما يمكنش ليا انا نخلق نغير خلق الله. والدراري الصغار كيتفرجوا فيا، وليدات اختي، عائلتي، الناس اللي في السوشيال ميديا، التيك توك، الدري الصغير عمره 5 سنين كنطلع ليه، واش غيسميني مراة؟ يسميني راجل؟ اش غيسميني؟ اش غيهضر هذا الولد؟ شنو كيفاش غيطلع؟ غيطلع معقد. واحد المحامي ديالي عنده مراتو بنت مغربيات، كيحطوا لي الناس كيبقاو يعايروا بينا بلادنا شحال. غادي تجي هاد كاين الناس كثره، والحمد لله. انا من البارح لدرجة انه مشى لي الصوت، كان بزاف ديال الحوايج، قصرت في عائلتي، شوهت عائلتي، شريكي حتى هو، بزاف شريكي ما كنتش كنهضر نجلس قدامه، عائلتي كنحشم نهضر معاهم، عائلتي كنحشم نهضر معاهم، اختي ما كنهضر. نوفل، شوف. شنو قلنا لك دابا وشنو قلتي لينا؟ نتوما قلتوا لي عندك تنوض تحطها مع شي واحد ولا، انا اصلا قلتها لكم، قلت لكم غدا كل شيء غيتسالى. بكينا. الا شفتوني ماتت صوفيا الا وحيا شفتوني نوفل. شي واحد، voilà، شفتوني انا كنتعاطى مع شي حاجه، تكون شي رخيص ولا برخيص ولا برخيص، عرفوني انا اللي فيا la faute. لا، لا، ما عمركم تشوفوني كنتعاطى ولا كنتعاير ولا. علاش؟ حيت الرجالة ما كيتعاطاوش. فهمتي؟ هضرت.